دابا نمشيو للجانب التحكيمي. واش حضره؟ هي لا تيجي تشوف اخويا نبيل، غنقول لك علاش حمراء. في حاله وحده خاص فين la faute اللي دار الصوابي، كل ما داروش غتلقى الاخر en face مع ال gardien، واخا تيبان لك مارور جاي، الاخر كان ذكي، واخا تيبان لك مارور جاي غتيبان لك بعيد شويه. كيفاش بعيد؟ لا، ما كان في écarté، راه ما كانش فين دار la faute، راه تيبان هو gardien غادي يمشي. انا القانون شنو كيقول لي؟ اش كيقول لي القانون؟ كيقول لي ال dernier défenseur. واش دابا هذاك كل ما ما تيبانش لك؟ انا قانون اش كيقول لي؟ دابا واش هذاك اللي داها ما كانش غيماركيها؟ كان هو يبقى هو face. شي واحد. انا عاوتاني كنرجع لك نفس الحاجه، لان باقي كنقول القانون اش كيقول؟ dernier défenseur. بالنسبة لي انا ما كنعرفش كره، انا مكلف في كره، عندي قانون dernier défenseur. ولكن علاش تحسب dernier défenseur؟ علاش خاص المارو اللي كان بعيد؟ راه كون كان مارو قريب شوية يقدر فهمتي ياخذ حمراء. انا ما مسوقيش، انا كنعرف dernier défenseur، يعني انا ما كنعطيك وجهه نظري. و dernier وني خارج على l'action، واش تجهلتي ولا مالك؟ جهلتي يا حمزه. dernier défenseur؟ dernier défenseur في القانون اللي كنعرف، القانون هو ان dernier défenseur اخر défenseur اللي كان فيت défenseur اللي دار la faute. دابا انت بغيتي ما كتعتبرش. دابا نبيل انت بغيتي تقول بان مارور كان هو le dernier défenseur واخا ما داخلش في l'action. ما كتخلعني تخرج العينين زعما قلت لي زعما. لا، بانت لي شوية خارجه على المنطق. في l'hors-jeu مثلا، فاش كيكون l'hors-jeu واحد مهرس l'hors-jeu وحدا ال corner والكره ملعوبه من هنا، هذيك نقرا وهذه نقرا، وراه كره المنطق اللي كدوي به هو اللي دويت به انا دابا. لا، حتى كتقول لي القانون انا كنعرف. شوف انا le dernier défenseur هو اللي كياخذ حمراء. شوف ودابا مارور كان هو le dernier défenseur واخا ما داخلش في l'action. تخربيق هذه مولاي نبي. le dernier défenseur في هذيك l'action كان هو الصوابي. هي قاصحة شوية ديك الحمراء. قول لنا انت. هو الصوابي لانه هو l'attaquant فاش لعب l'un-deux ومشى، واش ما كانش غادي يمشي يسلم على بن عبيد؟ ما سوقيش. كان غادي face، يخرج face à face مع ال gardien. وحده الناجي تا هو. الناجي جاي، كان جاي تا هو، كان جاي في la course. ما عرفناش حنا واش l'attaquant غادي يوصل ولا الناجي غيطاكلي عليه، حنا باقي ما عرفناش. وانت ملي ما عارفش علاش كتقول خصو حمراء؟ انت ما عارفش حمراء في هذيك l'action، حيت انا كنحكم على هذيك l'action، كنحكم على ذاك التدخل. اما شنو كان غيطرى من بعد ماشي شغلي انا فيه. هذاك الشيء علاش l'arbitre خدا هذيك la décision. انت كاكي حمراء ولا؟ انا ال faute اللي بانت لي قاصحة شوية على الحمراء، هي الحمراء. شوف اصلا la faute كاينه الدوفيره باليد، هي كاينه الدوفيره باليد، اللي كاينه، هي اللي كاينه، ما كاين والو، هي اللي كاينه. ولكن حيت برافو عليك، برافو عليك هاد العيب. علاش؟ لان sur internet في فيسبوك هذا كاملين كيتناقلوا الرجل، الدراري لا الرجل ما فيها والو، كاينه اليد، كاينه اليد، كاينه اليد، اليد وماشي اليد، ماشي واليد راه ماشي شي ضربه عاوتاني، شي ضربه باليد، اليد تحطات على ال visage ولكن تحيدات في البلاصة، ماشي ديك ديك تحطات وتحيدات، هذيك تخشيشه ديالها. برافو، هادشي اللي كاين. اجي نجرب فيك والله لا جات هاني تبان لا بحال هكا، فهمت ياك؟ لا وفي المورا تتبان بحال اللي دا حطها وهز يديه بحال هكا، داكشي الصوابي دار بيدي. انا فين جبد علاش قلت لك الاخر كان ذكي؟ فين جبد الصفراء؟ انا قلت يستاهل الصفراء، وتا الاخر بحال الصفراء الثانية، وتا الاخر بحال استغل، فهمتيني؟ mais شاف هذاك ال contact كان بحال هكا وقال لك بارك عليا انايا هذيك coup franc ولا ديك الحمراء احسن ليا. ما تا الاخر ما طمعش، راه بحال هذيك الضربة ولا هذاك الشيء ما تخليكش تطيح بحال هكاك ولا شي، راه تقدر تطمع تمشي تكملها تماركيها. وعلى العموم ملي كتكون لاعب على ال championnat هو اللي يتحمل المسؤولية. ملي كتكون لاعب على ال championnat خصك تحسم في الماتشات، خصك تماركيها. ومزيانه الراجا، مزيانه راه ما سالاش، راه باش لا ربحت الراجا مع البركان غتولي un point مع غتولي بحال القروج مع بيكيلي الدورة الاخرى، عرفتيها اللي عنده القلب راه غادي السفل. هادشي خاص اربعة شكون بيكيلي؟ لا شوف اللي في الراس تيبقى ديما القروج بيكيلي، ولكن ديما تيمشي في الراس. سمعتها بيكيلي؟ ولكن على حساب الجريه الاخرى ديال القروج ما كانش في الراس ولا الجوج صراحة، وخلاهم سرحهم. وكانت فالطه من بيكيلي. كان 20 عام بدل التاكتيك. هو لاكار، برنار لاكار، لاكار كاين مشاو بريتم طايح، القروش شحم لهم. القروش كان واعر، داك القروش واعر كيبقى يجري هكا. تحية لهشام، تحية بطل اولمبي وبطل عالمي. عطاو الناس واحد scoop. سير. والله الماتش ديال les FAR هو الوحيد اللي ما تفرجش فيه حمزه. عطيتكم هاد اللعيبة خدموا بها. واش بغيتي توصل زعما؟ زعما لا بغيتهم يخسروا ما يتفرجش حمزه. حتى انا التخمينات ديالي مشات لي، تبعوني بالعين. قلت لك ما نتفرج. قلت والله جا. قلت لك. لا ولكن علاش التخمينات ديالي انا سريان تبعتوني بالعين بدوك التخمينات. علاش نقول انا قلت لي ما نتفرجش حتى للدار وغنعاود. دابا حمزه جاه نوع من الملل. علاش انا كنتفرج مع حمزة كل ماتش ديال les FAR كنتفرجوا فيه، كاع الماتشات ديال les FAR تفرجنا فيه. انا لا، انا بعض المرات كتكونش زيد. دابا تقريبا كتعاود نفس الحاجة، واش فهمتي؟ سبحان الله، نفس القهوة، نفس اتاي، نفس اللي كاين، نفس زحزوح، نفس درنا ديك اللعيبة، داك الاشهار ديال مصر ديال صلاح ديال العوج. ويقول لي حمزة، قال لي طن، قلت لي راه ندوز عندك شي تفرج، قال لي ما تجيش. قلت لي مالك ما كاين براسو. قال لي ما تجيش كنجرب واحد اللعيبة قطع صافي. انا هو يقول لي راه جربت راه صدقاش. ما تفرجش يسالي. donc الرجاء دابا، الرجاء حاليا كيكي انت عشتي ديتي بطوله مع الرجاء، بجوجكم ديتو بطولات championnat مع الرجاء 2009 وحمزة 2013. فهاد الوقيته هادي الرجاء واش عند هذاك السوفل اللي تغتنم الا ما بغات فرصة بحال الا ما بغات خاصها بحال الفرصة ما تتعوضش، و surtout انت ما لعبتيش. كون لعبتي وفهمتي لعبتي لا في النهار وهذاك الشيء تقدر تعرف ما تعرفش شنو هي ال résultat. ولكن دابا عندك واحد l'avantage اللي في الراس خسر وتبقى الا ربحتي عندك avantage، تبقى نقطة ماشي اربعة النقاط، نقطة تولي الضغط على les FAR عاوتاني. ولكن الرجاء خاصها ت assurer في الماتش ديال البركان. تقدر les FAR تردو ضغط ايجابي. ولكن لا فهمني، ولكن حتى الرجاء دابا اسمع لي، انا راه كندويو على جوج فراقي، جوج ولا ثلاثة ديال الفراقي اللي كانوا في الراس عندهم الثقافة ديال هذاك الراس، ماشي شي واحد ماشي داك جديد عليهم ولا اول مرة غيتحطوا في هاد situation ولا في هذا الضغط هذا، ولا تندويو على تندويو على الرجاء وكندويو على الجيش، ولكن واحد فيهم مضغوط اكثر من الاخر. حمزة من championnat، ولكن لا بلاتي حمزه، حمزة ولكن la pression كاينه، ولكن هاد الناس هادو عايشين بها مولفينا، ماشي اللي بغيتي تقولها حمزة عايشين بها. mais les FAR plus pressés على الرجاء دابا، ما تقدرش تقنع لي بالعكس يا حمزة. انا كنت شاد على الرجاء، راه الرجاء حتى هي عندها ضغط، حتى هي انها خصها تربح منافس المباشر اللي هو بركان. لا حتى ديك النهار قلت لي الرجاء ما داوش هذا العام ماشي مشكل، وانا شفت les pages اللي بارطاجاو مشاو مع حمزة في بصح زعما هذيك وجهه النظر اللي تبنيتي انت في الحلقة اللي فاتت، لقيت بان جمهور الرجاء معاك في ديك الفكرة يعني ان الدراري كيتقاتلوا جاب الله مزيان. لان انا بحال هذاك الجمهور ديال الرجاء، حتى انا كنشوف هذيك الشوفه اللي كيشوف الجمهور في الفرق، حيت côté moyens، حيت انا جمهور نكرو بان les FAR انفيستات اكثر من الرجاء باش دير ال championnat ديال العام، و surtout دات العام اللي فات. تقنعني بشي حاجة عكس هذا الشيء يا حمزة. la pression je pense في راه بركان انفيستات اكثر من les FAR باش دي ال championnat ديال هذا العام وما داتهاش. انفيستات باش تمشي في la CAF وهي غاده finale. انت كدوي معايا على ال investissement اللي دارت بركان باش دي ال championnat، بعدا سولتي بركان شنو بغيتي، la CAF ولا ال championnat، غتقول لك بغيت ال championnat. لا تقول بغيت la CAF. دابا في هذا الوقت هذا مالا جيتي من الاول من بداية الموسم ومشيتي للاهداف ديال في الاول نهضة الاهداف، اي واحد تيبغي يدي ال championnat، ولكن بركان جاب اصعب حاجة هي ال championnat. راه علاش جراو على علاش تم الانفصال على مع الكرمة، هو النتائج ديالو في ال championnat، اما راه في الكاف راه كان غادي مزيان. الا كانوا لاعبين على الكاف علاش جراو على الكرمة؟ قنعتيني. شوف الرجاء والوداد و les FAR هاد الضغط هذا عايشين به اخويا نبي. نهار ما تقول لي لا فرقه ما تقول لي هادو زعما عليهم ضغط كثر وهادو ضغط كثر، هذا ضغط عايشين به في اي مقابله، كيكونوا لاعبين مع السوالم، يكونوا لاعبين مع زمامرة، لاعبين مع بركان، لاعبين مع الوداد، ديما عليهم الضغط. قلت لك علاش ديك النهاريات راه ملي كتربح راه تيقول لك هذاك هو العادي، انت راه درناك وكنشجعوك وكنصرفوا عليك وكنجيو نتقاتلوا باش تربح، انت المكانة التاريخية ديالك هي تربح. اما لا خسرتي تما فين كتكون فضيحة وبنادم كيبدا يقلب على الاعذار والحكام والبلاغات وهذا الشيء، لانه ماشي في ثقافتك الخسران، فهمتيني؟ حتى الجمهور ديالك ما كيتقبلهاش. ولكن حمزة تتبقى فرصة ديال الرجاء باش تربح بركان. oui هذه منافسه هي غاده، عاد راه بحال ما دارت والو، لان c'est une chance اللي خصها تستغلها الرجاء.